السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة المطبخ الجزائري. إذا كنتوا لأول مرة تشوفوا القناة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديدي. وصفتنا نهار اليوم حلوى نشال اقتصادية اللي تجي بزاف خفيفة وبنينة ومقاديرها متوفرة في كل منزل وسهلة التحضير. المقادير اللي نحتاجوها كالآتي: 150 غرام مارغرين تكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، بيضة كاملة، رشة ملح، رشة خفيفة ما نكثروش الرشة، ملعقة صغيرة فانيليا، ربع كيس خميرة كيميائية تقريبا نصف ملعقة ما تكونش مليانة بزاف، نصف كاس فرينة ونصف كاس سكر ناعم. ولا هنا نحتاجو 3 كيسان نشا باه نلمو بيهم العجينة. ونحتاجو هذا الطابع تاع المعمول اللي راح نديرو به الحلوى تاع نهار اليوم. نبداو بطريقة التحضير. نحطو المقادير على جنب باش نقدروا نخدمو اليز. لهنا الطريقة راح تكون سهلة وبسيطة وما تعبكمش. نجيبو ريسيبيون باش نخدمو فيها. نحط في الريسيبيون كمية الزبدة اللي قلنا 150 غرام تكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، لازم تكون طرية هكذا باه تساعدكم في الخدمة. نضيف رشة الملح اللي قلنا رشة، لهنا ديما في الحلويات نديرو رشة تاع ملح. نضيفو عليها البيضة كاملة وكمية السكر الناعم. لهنا ديما لازم نغربلو باش هذيكم الحبيبات ما يفسدلكمش الكاطو تاعكم. ونبدا نحرك المكونات مليح بهذه الأداة، وتقدروا تستعملوا حتى الفوي ما كاين حتى مشكل ولا حتى الباتور. لهنا نبقاو نخلطوا مليح. نحب ديما على الاول نستعمل هذه الأداة وباقي باه نستعمل ايدي. لهنا راهي كل المكونات بسيطة والطريقة سهلة ماهيش راح تعبكم. لازم نتاكدوا انهم انسجموا مليح. لهنا ديما حاولوا ان الزبده تاعكم تكون طريه باه تساعدكم في الخدمه. نبقى نخلط مليح حتى ينسجم الخليط ونشوفوه متجانس. نزيد نضيف كميه الفانيليا اللي قلنا ملعقه تكون صغيره وتكون مليانه، ونزيدو كميه الفرينه اللي قلنا نصف كاس. لهنا الفرينه راني استعملت نصف كاس خاطرش راح نلم العجينه بنشا، خاطرش راهي الحلوه هذه تاع نشا. ونزيد نخلط مليح. لهنا حاولت المقادير كامل نديرها لكم بالكاس باش تقدروا تستعملوها كي تحبوا ديروها. خلينا نستعملوا الميزان. شوفوا كيفاه الخليط بدا يتجانس وبدا يتكتل. لازم تحصلوا على هاك شغل كريمه قبل ما نضيفوا المكونات الاخرى. وانتم قاعدين تتفرجوا في الفيديو ما تنسوش ديروا لي لايك وتنضموا للجروب اللي دايرته في الفيسبوك والانستغرام. درك نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. لهنا راهي بدات تنسجم. لهنا غير بهذه الاداه، خلينا نستعملوا يديكم وتتعبوا. لهنا راهي انسجمت. نبدا نضيف في الكميه تاع نشا. نحطوا الكاس الاول. لهنا راني مغربليتو نشا لذا مانيش راح نغربلو. وانتم ديما حاولوا المواد الناشفه تحكموا تغربلوها باش تحصلوا على نتيجه مليحه. بشويه بركه نبدا نجمع فيها. لهنا نحاول نمد لكم بالضبط المقادير اللي تحتاجوها في النشا. انا درت 3 كيسان وراح نبدا نحط بالكاس ونشوف. ما تحطوش الكميه ضربه واحده باش الباكه ما تنشف لكمش وتحصلوا فيها. شوفوا الكاس الاول كي حطيته راهي مازالت طريه. هذه الحلوى تجي بزاف خفيفه وكما راكم تشوفوا الطريقه تاعها سهله وبسيطه. يعني كي تحبوا ديروها ما تتعبوش فيها خلاص. ان شاء الله راح يعطيها خفه. نزيد الكاس الثاني بسم الله. لهنا نبدا نحرك بشويه. الكاس الثالث ما تحطوش ضربه واحده، حطوا بنصف كاس وشوفوا. شوفوا كيف بدات تتلم معايا. لهنا راح نستغني على هذه الاداه، راح نستعمل ايدي خير. لهنا نضيف الكميه تاع الخميره اللي قلنا ربع كيس خميره كيميائيه، ما تكتروش باش ما تفسدلناش لا فورم. ونحط الكاس الثالث نحط نصف الكميه تاعو ونبدا نجمع بيدي. لهنا بيدي نحس خير العجينه نشوفها مخصوصه ولا ماهيش مخصوصه. ولهنا كي تكثروا الخميره بزاف الباكه لا فورم تاع الكاطو تاعكم ما يجيش مليح، يتنفخ بزاف ويفسد الشكل تاعو. لهنا تقريبا راهي تلمت. وفي نفس الوقت هذا الكاطو راه يهبط لكم كميه معتبره. حتى الديكور تاعو راح تشوفوه بسيط ماهوش راح يتعبكم. ونحاول نلمها بركه. لهنا راهي ديت تقريبا الكاس الثالث. شوفوا واش قاعد منه، ما قاعدش بزاف. مانيش راح نضيفو خاطرش العجينه راهي تلمت. وشوفوا كي نكوروها تتكور معنا بكل سهوله. درك راح نغطاها بكيس بلاستيكي ونخليها تريح ربع ساعه.
بعد ما ارتاحت العجينة ربع ساعة نهزو كمية من العجين، نحكمو نحاولو نديرو كرية. لهنا نجيبو كيس بلاستيكي لهنا باش يساعدنا، راح نستعمل هذا المول. نحط العجينة على الاول ونعاود نغطاها بالكيس ونضغط بيدي. لهنا نضغط باش بعديكا تخرج لنا هذيك النقشة اللي لتحت. نضغط مليح، نفتح عليها ونخرج الحبة. هذا هو الشكل تاعها ونحطها في البلاط. نزيد نهز كمية واحدة اخرى تاع عجين. لهنا نديرو حبة بحبة، حبة عادية وحبة راح نديرو لها الثقب. نضغط مليح لهنا بالكيس ونحاول نضغط في الوسط باش نحي هذاك الزايد، تخرج الثقبة في الوسط. وهذا هو شكل الحبة. نحاول نسقمها من هنا ونبقى نشكل فيها بالطريقة هذه حبة بحبة حتى نكمل كامل الكمية. حتى الطريقة تاعها سهلة وبسيطة، نكمل كامل الحبات بنفس الطريقة. هذا هو الشكل تاعو بعد ما تشكلوه. شوفوا الشكل كيفاه لهنا في الوسط. ديما حاولوا تسقموا الثقبة. درك راح نحطها في الفول الطيب ونرجع نكملوا باقي الوصفة. الجاتو طاب. هذا هو شكل الحبة كيفاه تجي. لهنا شوفوا بقيت محافظة على الحجم تاعها. لهنا عندي كمية من المعجون تاع المشماش. لهنا اختاروا اي معجون انتم تحبوه بالذوق تاعو. نحط كمية من المعجون وندير فوق منه الثانية المثقوب ويجي خفيف بزاف، وحتى الطريقة تاعو سهلة وبسيطة. لهنا نحط كامل الحبات حبة فوق من حبة، ماذا بيكم ما تحمروش بزاف حتى نكمل كامل الكمية اللي عندي. المرحلة الثانية للتزيين نهزو الحبة. شوفوا الحجم تاعها كيف جا. لهنا مع الجوانب نجيبوا المعجون ما نضيفوا له ولا اي اضافة وندهنوا الجوانب تاعو كامل بالفرشات. وباك راح نرمدو في الكاوكاو. الكاوكاو راني حمصتوه ورحيتو. طريقة سهلة وبسيطة. وهذه الحلوى تقدروا ديروها في الأعياد. ساعة ساعة نحبوا نديروا حلوى ما تتعبش وما تكلفش وتجي بنينة، وطريقة التحضير تاعها تكون سهلة. ونحط الحبة. شوفوا كيف جات. نزيد الحبة أخرى معاكم. ديما الجوانب نديروا المعجون. لهنا ما تضيفولوش الزهر والماء. الزهر ما تخفوش بزاف، لازم المعجون يكون بالطريقة هذه. ونديروا كامل الأطراف وبعديك نرمدها في الكاوكاو اللي حمصتو ورحيتو وقليتو. لهنا تقدروا تستعملوا حتى جنجلان ولا نواه كوكو. لهنا تبقى مسألة اختيارية نتوما واش تحبوا. وكلمسة أخيرة للتزيين. لهنا نجيب الصحن هذا باه تشوفوا مليح. نهز الحبة. لهنا كلمسة أخيرة في الوسط هذيك الثقبة نحطوا المعجون تاع المشماش. وتقدروا تستعملوا حتى الفريز نتوما، تبقى مسألة ذوق. وشوفوا شكل الحبة كيفاه تكون. انا نكمل نزين كامل الحبات بنفس الطريقة. الحلوى تاعنا تاع نهار اليوم اللي درناها بنشا راهي جاهزة. هذا هو الشكل تاعها. شوفوا شكل الحبة كيفاه يكون بمقادير بسيطة ومضبوطة. درنا هذه الحلوى اللي تشوفوا فيها تجي بزاف خفيفة وهشة من داخل. حتى المكونات راهي متوفرة في كل منزل. الكمية اللي استعملتها 58 غرام، خرجت لنا هذه الكمية اللي راكم تشوفوا فيها. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها وتقولوا لي رايكم في لي كومنتير. ما تنساوش تبارطاجيوها عبر جميع مواقع التواصل الاجتماعي، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يوصلكم جديد. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.